السلام الخوت. السلام الخوت، هاد الفيديو درنا على لاشين ديالنا افضل مواقع لرهانة اكس بيت. اليوم اخوت زادو شي خانات متاع التجاري ومتاع الصياج. المهم بالنسبه للديبوزيت، شي دراري كانوا صيفطوا لي قال لي يشرح، مع ان ما كاين لاش الشرح. الطريقه ديال الايداع راه سهله، ما بقاتش داخله فيها الدوطاسيون، دي حاجه اللي مزيانه. المهم بالنسبه للايداع اخويا، بالنسبه للايداع الخوت تبعوا معايا. كتكليكيو على الرابط تحت الفيديو، كيديكم من هنا للصفحه ديريكت الاكس بيت. فوالا كيف ما قلت لكم كيديكم نيشان على الاكسبيتر خوت. هذا هو الحساب ديالنا بعد ما دخلنا الاي دي والكود. فوالا خوت كنكليكيو هنا على الايداع. بالنسبه للدراري اللي كيبغيو ديبوزيو، كتكليكيو خوت على الايداع هنا. فوالا خوت كيف ماشي معنا ولاو حاطين جيبي، حاطين تجاري. السياج هي كانت هنا وحيدوها، السياج مره كيحطوها مره كيحيدوها، ما عرفتش يمكن عندهم شي مشكل في السيستم. المهم اخوت، هاد الطريقه اللي كنقول لكم كتمشي على حسب جيبي والتجاري والسياج، كتنطبق عليهم كاملين. المهم اخوت كنمشيو مثلا للتجاري، كنكليكيو على التجاري الخوت، تجاري بنك. فوالا خوت، هنا بالنسبه لي انا هنا عندي الدولار، كاين اللي يدير العمله ديال الدرهم. المهم نتوما ديروا العمله اللي تناسبكم الخوت، ولكن بالنسبه لهاد السيد غتصيفطوا ليه بالدرهم. يستحسن ديروا اضافه العمله ديال الدرهم. اللي ما عارف كيفاش يدير اضافه العمله، غيمشي الفيديوهات، غيرجع الفيديوهات اللي لكم في لاشين، غتلقاو طريقه اضافه العمله. لا راه ساهله، كديروا اضافه العمله وكتدخلوا هنا كتلقاو الدرهم هنا بلاصه الدولار. المهم الخوت، اول حاجه كديروها كتهبطوا لتحت، كتكوبيو هاد الرقم ديال الحساب ديال التجاري وفا بنك، كديروا لي كوبي، وكديروا كوبي للسميه حتى هي ديال السيد. ها هي فوالا حتى هي. وكتمشيو للتجاري وكتصيفطوا للسيد المونطو اللي بغيتو نتوما. يعني نتوما مثلا بغيتو 100 درهم باش تلعبوا، كتصيفطوا للسيد، كتمشيو للحساب ديالو كتصيفطوا ليه 100 درهم. هاد الحساب اللي كوبينا الرقم ديال الحساب والسميه والكنيه كتصيفطوا ليها 100 درهم، مثلا بغيتو نتوما 100 درهم. ملي كتصيفطوا لها 100 درهم كيطلع لكم داك لانفورماسيون بلي راك صيفطتو. كديروا ليه سكرين شوت وكتخليوه عندكم، كتصوروا ديك اللقطه بان بلا راه انكم صيفطتوا للسيد، وكتخليوها عندكم. كتجيو هنا للديبوزيت، كديروا اخوت 100 درهم، وهنا كديروا الريب ديالكم باش الريب اللي عندكم في التجاري وفا بنك كتحطوه هنايا. وهنا الخوت كديروا السميه والكنيه ديال الحساب ديالكم ديال التجاري. فوالا بالنسبه لهاد تحميل الملف، كتكليكوا على تحميل الملف، كيطلب منكم فوطو. فهمتوا الخوت؟ كتشارجيو الفوطو ديال هاد السكرين شوت اللي قلت لكم خاصكم ديروها، باش الروبوت يتاكد من العمليه ديالكم بلا راه صحيحه. صافي هادشي اللي كاين اخوت. من بعد ما كتشارجيو الفوطو اللي درتو السكرين شوت باش صيفطو للسيد، كتكليكيو هنا على التاكيد. ملي كتكليكيو على التاكيد، كتسين واحد 4 ساعات ولا 3 ساعه، وكيدوزو الحساب اوتوماتيكمون لحسابكم. صافي الخوت، كيف ما شفتوا الطريقه راه سهله، ما صعيبه وما معقده ما حتى حاجه. كيف ما قلت لكم الخوت، هاد الطريقه هذه سريعه على الصياج. كيف ما قلت لكم على الصياج وعلى التجاري وعلى جيبي، هذه باش مزيانه وما داخلش فيها الدوطاسيون. يعني السيد كيف ما قلت لكم كتصيفطوا ليه في حسابه. كيف ما قلت لكم الخوت، كتصيفطوا ليه في حسابه، كتكوبيو وراه الرقم ديال الحساب، وتكوبيو السميه حتى هي، كتدخلوا للتجاري لحسابكم او الصياج او جيبي، كتصيفطوا ليه. وملي كتصيفطوا ليه كديروا سكرين شوت لديك اللقطه بلا راك صيفطتو للسيد، وكتجيو هنا كديروا المونطو اللي صيفطتو للسيد هنايا، وكديروا الرقم ديال الحساب ديالكم هنا في بلاصه الريب، وكديروا السميه والكنيه ديال رقم الحساب البنكي ديالكم. وهنا كيف ما قلت لكم تحميل الملف، كتشارجيو التصويره ديال السكرين شوت اللي درتو العمليه ديال باش صيفطتو للسيد. صافي كيف ما قلت لكم اخوت، بعد 4 ساعه ثلث ساعه الفلوس اوتوماتيكمون كيدوزو لحسابكم، كيدوزو لحسابكم. هذا بالنسبه للديبوزيت. نمشيو دابا اخوت بالنسبه للسحب. كندوزو للسحب دابا الخوت. فوالا خوت، كنكليكيو على ديك الوجه اللي الفوق، هاي الايداع عندكم سحب الاموال، هاي كنكليكيو على سحب الاموال. فوالا خوت، انا حاط لكم شحال من طريقه. حنا نمشيو بالنسبه للتجاري حيت هي اللي حاطين هنا، كليكيو على التجاري. هنا الخوت كتسحبوا الموطور اللي بغيتو تسحبوا، اقل حاجه يمكن لكم تسحبوا هنايا 50 درهم. حنا نديرو هنا مثلا 100 درهم. هنا الخوت كتحطوا الريب ديالكم، الريب ديالكم هنا كتحطوه ديال تجاري بنك. هنا كتحطوا الريب، وهنا الخوت كتحطوا السميه والكنيه ديال الحساب ديالكم. صافي وكديروا تاكيد.
هنا كديروا تاكيد. الا كنتو مكونفيرميو النمره غيوصلكم كود في النمره كتدخلوه باش تكونفيرما المساله، اولا كنتو مدخلين لابليكاسيون ديال جوجل كتكوبيو الكود كتكوليوه وكديروا تاكيد صافي الخوت. 4 ساعات ولا 3 ساعات ماكسيموم كاع نص ساعه الحساب كيدوزو الفلوس لحسابكم. هادشي اللي كاين، طريقه راه ساهله كيف ما شفتوا الخوت. هادشي اللي كاين الخوت. بالنسبه لطريقه الايداع والسحب كيف ما وريتكم راه ساهله صافي. هادشي اللي كاين بالنسبه اليوم الخوت. الا كنتو جداد اول مره كتدخلوا القناه ما تنساوش الخوت دعمونا بالاشتراك ولايك الفيديو، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبه للخوت كيف العاده اللي عنده شي سؤال خلينا السؤال تحت الفيديو في قناه الوصف وغنرد لكم ان شاء الله. يلا الخوت ان شاء الله.